عليهم شخطحالي شيني لك يا كفر الله شبك شو بتسبي زي قتلتوا شو مستفيد هل شو مستفيد يا عفو الله لك بده يحكي بده يحكي وين قرطوا العمر هلا ولا بعدين بده يحكي لك شبك انت بالجلتوري هايش اهدى بقى اهدى وكن اسمع كلام اخوك الصغير يا ربور صاحبنا وفينا في بناتنا خبز ومليح رح يحكي لا تخاف هلال لك اهدى لك اهدى بقى اهدى تكي وراجعنا ضب خنجرك ضب خنجرك ضبيته ضبوه ضبيته تغزك شوكي ماخ يا غمور ماخ يا صاحبي هلا كنت عمولون برا قديشك أصيل وقديشك برد بعيني لأنك ما قريت على أخوك الواطي بري عليك بري عليك شيلنا من سيرة أخوك الندل وهات لشوف وين خبيت الدهبات جواك ما سمعت رح ارجع عيد وزيد وين خبيت الدهبات اللي سرقتهم مني ومن هلال وين خبيتهم انا ما اخذ شيء لا منك ولا من اخوك يا مور لك قر قر ونفود منا راحت عليك راحت فيا لك قر من دهلك طبعا شبك خفيت ليش رجفت لك قر فهمت عليك طبع ضباع